السلام عليكم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نتيستيو لي فونكسيون اللي تعرفنا عليهم في الباراغراف ديال لي شين دو كاركتير. بيان، دونك نبداو على بركه الله. لي فونكسيون هما str لين، str كوبي، str ان كوبي، str 4، str ان 4، str cmp، str ان cmp، str e cmp، str n e cmp، S scan F, get S scan F, print F, puts S print F, et finalement bien sûr auto I, auto L, auto F. Bien. Donc ننتقلوا logiciel ديالنا div C++ باش نتعرفوا على هاد لي فونكسيون. اوكي بيان. دونك حاولت نكتبهم هنا بيان سور لي شين دو كاركتير. بيان سور بالنسبه للبيبليوتيك string بيان سور لي فونكسيون ديالها هما هادو. اوكي، وبالنسبه لا بيبليوتيك استوديو لي فونكسيون هما هادو، وبيان سور استدليب لي فونكسيون هما هادو. متفقين؟ بيان. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه بيان سور غنديفيني لي بيبليوتيك. دونك انكلود دونك بيان سور شنو قلت لكم بيان سور بالنسبه ستري بيان سور سترينغ و استدليب دي بيبليوتيك ديال لونغاج سي. يعني تو سامبلومون فاش غنبغي نديفينيهم في اللونغاج سي بليس بليس خصني قبل منها ندير بوتيت سي. متفقين؟ سترينغ اي بيان سور لا ميم مانيير غنديفيني لي زوتر بيبليوتيك. اوكي بيان. بالنسبه هنا stdio هنا بيان سور stdlib بيان. بالنسبه بيان سور هنا using namespace std واش مجبور انني نديرها؟ نو. بوركوا؟ باسكو بيان سور هاد لي بيبليوتيك كاملين بيان سور ديال لونغاج سي، يعني ولكن هاد اس تي دي واحد نيم سبيس اللي كنستعملوها غير فاش كنبغيو نستعملوا لي كومبوزونت ديال لي بيبليوتيك دي ستاندار ديال لونغاج سي بليس بليس. اما بيان سور باش كنستعملوا لي بيبليوتيك ديال لونغاج سي دونك كنستعملوهم ديريكتومون. متفقين؟ بيان. مي بيان سور غنستعمل بيان سور لا بيبليوتيك ايو ستريم باسكو غنبغي بيان سور لافيشاج و ليكتور. اوكي دونك بيان سور نستعمل لي فونكسيون سي اوت و سي ان. donc tout simplement dièse include et bien sûr iostream. ok bien. Donc la fonction principale main int main et bien sûr les parenthèses et les accolades et finalement return 0. bien. donc نبداو على بركه الله مع كيفاش بيان سور نديكلاري واحد الشين دو كاركتير. بالنسبه لا ديكلاراسيون سامبل بيان سور شنو قلنا في شين دو كاركتير؟ شين دو كاركتير هي واحد طابلو ا ان ديمونسيون دو تيب شار. ا ان ديمونسيون دو تيب كوا؟ دو تيب شار. تو سامبلومون يعني شار باغ اكزومبل نسميها شين ا باغ اكزومبل. اوكي بيان سور هنا كنكتبوا لا تاي. مي لا تاي عباره عن كوا؟ عباره عن لو نومبر ديال لي كاركتير بليزا. علاش كنزيدو هذيك الان؟ دونك نتعرفوا عليه بيان سور. باش نتعرفوا عليه بيان سور غنوريكم لينيسياليزاسيون. عندنا دو ميثود في لينيسياليزاسيون. نبداو ببروميير ميثود اللي هو فاسيل، يعني كنكتب اونتر لي غيومي. اوكي دونك اونتر لي غيومي كنكتب بيان سور الشين دو كاركتير اللي بغيت. باغ اكزومبل بونجور tout le monde. ok bien. donc point virgule. دونك لاحظوا معايا مزيان بالنسبه فاش كندير لينيسياليزاسيون لا تاي ني با امبورطون، يعني ماشي بالضروره نكتبوا التاي. متفقين؟ مي فاش ما كنديرش لينيسياليزاسيون مجبورين اننا بيان سور نكتبوا لا تاي. بوركوا؟ باسكو بيان سور باش يريزيرفي في الميموار واحد ليسباس. اوكي بيان باش يخزن فيه هاد الشين دو كاركتير. كنتمنى تكون الفكره وصلات. بيان. دونك بيان سور قلت لكم لي فاش كندير لينيسياليزاسيون ما كاينلاش نعطي لا تاي. لا عطيتو مزيان ما عطيتوش ماشي مزيان. باردون، عطيتو مزيان ما عطيتوش مزيان. متفقين؟ بيان. باش نفهمو مزيان لاحظوا معايا لو نومبر ديال لي كاركتير في هاد الشين دو كاركتير. عندي 1 2 3 4 5 6 7. بالنسبه للسباس حتى هو راه كاركتير، يعني 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. دونك عندي بيان سور 21 كاركتير. دونك تو سامبلومون شوفوا لاحظوا معايا مزيان. باغ اكزومبل درت هنا 21. دونك شنو غادي يوقع فاش غنكومبيلي؟ شوف شنو واش البروغرام يقبل مني ما غيقبلش. متفقين؟ علاش ما قبلش؟ حيت شنو قلت لكم في لا تاي؟
لا تاي هو لو نومبر ديال لي كاركتير بليز ان. علاش كنزيدو هذيك ان؟ تو سامبلومون هذيك ان كنكتب بيان سور كتزاد فيها الكاركتير اونتي سلاش زيرو. هاد اونتي سلاش زيرو كتقول بروغرام بان هادي لا فان ديال شين دو كاركتير. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا دابا متفقين. بيان دونك نمسح هادشي. بيان دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا باغ اكزومبل هنا درت 22 دونك البروغرام فاش غنكومبيلي غيقبلها مني يعني ما كاينش مشكل سون بروبليم. اوكي بيان يعني تو سامبلومون هنا فاش بغينا نعطي لا تاي اوكي خاص تو سامبلومون يكون لا تاي سوبيريور كالا 22 يعني اي نومبر سوبيريور 22 غيقبل البروغرام ولكن نعطي فوا نعطي نومبر انفير ستريكتومون 22 ما غيقبلوش البروغرام متفقين. بيان دونك هذه اول حاجه. دونك بالنسبه بيان سور نقدر نمسح بيان سور لا تاي ماشي مشكل البروغرام كذلك غيقبل ما كاينش مشكل متفقين. الا درت لا تاي ولا ما درتوش البروغرام كيقبل. دونك دوزيام انيسياليزاسيون دونك نخلي هذاك كومونتير ونوريكم دوزيام انيسياليزاسيون. بالنسبه لدوزيام انيسياليزاسيون يعني الانيسياليزاسيون كتكون بحال لي طابلو يعني بحال لي طابلو اوكي غير بيان سور لي طابلو بيان سور كنا باغ اكزومبل دو تيب انت يعني لي زيليمون كنفصل بيناتهم بفيرغيل اوكي مي هنا بيان سور بفيرغيل اوسي مي بيان سور لي فاريابل في هاد الطابلو اللي هي شين دو كاركتير عباره عن دو تيب شار. دونك تو سامبلومون باش نبين شار كندير هاد السامبل كود. سامبل كود يعني اي حاجه كتبتها ما بين هاد السامبل كود عباره عن كاركتير يعني كيكون بيان سور كاركتير شار او لا كاركتير بيان سور لا تاي ميموار هو ان اوكتي. ان اوكتي يعني 8 بيت 8 بيت. بيان دونك ان اوكتي تو سامبلومون كتب باغ اكزومبل ا اوكي استي عاوتاني غندير سامبل كود ام سامبل كود اي باغ اكزومبل غنخلي غير هادشي وصافي غير هاد لي 3 كاركتير متفقين. بيان دونك ندير ليكزيكسيون باغ اكزومبل بيان سور كوا غنافيشي بيان سور هاد الشين تو سامبلومون كنستعمل باغ اكزومبل سي اوت وغنافيشي بيان سور الشين يعني نكتب شين بالنسبه بيان سور فاش كنبغي نافيشي فاش كنستعمل الشين ما كنكتبش هاد لي كروشي اوكي. بيان لي كروشي كنستعملهم غير في الانيسياليزاسيون وفي الديكلاراسيون. بيان دونك لافيشاج دونك باغ اكزومبل ندير واحد اندلاين. بيان دونك ليكزيكسيون اكزيكوتي بروغرام دونك ما قبلش مني. بوركوا ما قبلش مني هادشي باسكو انا ما درتش واحد البوان فيرغيل اوكي. بيان دونك لاحظوا معايا شنو غيتافيشا امي. بيان دونك تري بيان دونك يعني الامور واضحه متفقين. بيان دونك شوف معايا مزيان هنا باغ اكزومبل درت لي سباس درت واحد كاركتير اخر عباره عن اسباس. اسباس حتى هو قلت لكم كاركتير يعني هنا غندير اسباس اونتر هاد لي دو سامبل كود اوكي. دونك شوفوا معايا دونك ا و ام و اي بيان سور عطاني واحد هذا. علاش عطاني هادي بوركوا باسكو تو سامبلومون لاحظتوا معايا ان بيان سور هنا الطاي ما عطيتوش اوكي يعني تو سامبلومون هو يعني زاد من عندو او لا. دونك فين كاين البروبليم باغ اكزومبل نعطي الطاي 1 2 3 4 دونك نعطي 5 ونشوف واش باقي البروبليم. بيان دونك ما بقاش بروبليم متفقين. تري بيان دونك لاحظتوا معايا ا اسباس ام اي. بيان دونك نرجعوا للانيسياليزاسيون الاولى. دونك فهمنا دابا بيان سور الانيسياليزاسيون ديال شين دو كاركتير دونك نحيدو هادي متفقين. بيان دونك لاحظوا معايا شنو غيتافيشي دابا. دونك بيان سور نحيد هاد 5 وندير بيان سور نيكزيكوتي بروغرام باش تشوف شنو غيوقع. اوكي دونك بونجور تو الموند. بيان دونك دابا غنشوفوا دو ميثود اخرين باش نافيشي بيان سور شين دو كاركتير يعني تو سامبلومون غنشوفوا لي فونكسيون ديال استوديو يعني برانت اف سكان اف بوت و جيت و اس برانت اف و اس سكان اف هما الاولين غادي نتيستيوهم. بيان بالنسبه بيان سور سي اوت نافيشي بها بيان سور كوم سا. دابا نافيشي بلا فونكسيون سكان اف مي بيان سور قبل نعطيكم واحد الغابيل بالنسبه لي فورما متفقين. لي فورما بيان سور في اللونغاج سي بالنسبه بيان سور فاش كندوي على اونتيي الفورما ديالها هي بورسونتاج دي متفقين. بيان فاش كندوي على ريال الفورما هي بورسونتاج اف اوكي. فاش كندوي على بيان سور كاركتير لا فورما هي بورسونتاج سي. اي بيان سور فاش كندوي على بيان سور شين دو كاركتير
ok. Donc caractère, donc bien sûr il y a pourcentage S متفقين. Bien, donc هادو bien sûr هما لي فورما في اللونغاج سي. Bien tout simplement انا بغيت نافيشي دابا شين دو كاركتر، يعني غنستعمل هاد الفورما pourcentage سي. bien sûr كيفاش كنستعمل الفورما entre les guillemets ملي كنكتبوا الميساج اولا لي فورما يعني pourcentage S et après bien sûr virgule ici bien sûr entre le guillemets كنكتب bien sûr les messages ولا الفورما اوكي. و bien sûr après virgule و bien sûr هنا كنكتب bien sûr الفاريابل، في هاد الحاله الفاريابل ديالي هو شين اوكي. بيان ونديرو واحد هنا بيان سور واحد اونتي سلاش زيرو يعني روتور على لين. قلت لكم بيان سور اونتي سلاش زيرو بحال اند لاين اوكي بوان فيغيل. و او ميم طون غنستعملو بيان سور لا فونكسيون باردون هنا ماشي سكان اف مي برانت اف. هنا بغينا نافيشيو برانت اف. برانت اف اتونسيون سكان اف راه بيان سور ليكتور ماشي لافيشاج اوكي. بيان برانت اف باردون اوكي. و بيان سور لا فونكسيون بوتس راها بحال لا فونكسيون برانت اف. غير الفرق ما بين بوتس و برانت اف ان بوتس مختصه غير بلي شين دو كاركتير، يعني كتافيشي لي غير لي شين دو كاركتير. بالنسبه لبوتس يعني ليتيليزاسيون ديالها فاسيل دونك كنكتبو بوتس و بيان سور اونتر لي بارونتيز كنكتبو بيان سور الشين ديالي اللي بغيت نافيشي دونك شين اوكي. دونك ندير ليكزيكيسيون. بالنسبه بيان سور بوتس اوتوماتيكمون كدير ليا اونتي سلاش ان اولا يعني روتور على لين ديريكتومون متفقين. بيان دونك ندير ليكزيكيسيون باش تشوفوا بيان سور لافيشاج. بيان لاحظوا معايا بونجور تو الموند بونجور تو الموند بونجور تو الموند متفقين. كل فونكسيون درت لي لافيشاج ديالها. بيان دونك دابا نمروا ليكتور يعني غنستعملوا لي فونكسيون سي ان او اس كان اف او جيتس اوكي. جيتس و اس كان اف و لا فونكسيون بيان سور سي ان اوكي. بيان دونك مسح هادشي تو سامبلومون باغ اكزومبل هادي نخليها ككومونتير هادشي نخليه ككومونتير اوكي. هنا نديكلاري واحد الفونكسيون نعطي باغ اكزومبل لا طاي. هنا بيان سور لما عطيت لا طاي ما كيقبلش البروغرام دونك ندير واحد بوان فيرغيل ايسي. دونك لاحظوا معايا فاش غندير نكومبيلي البروغرام ما يقبلوش. علاش؟ حيت ما عطيتش لا طاي. دونك خصني نعطي لا طاي باغ اكزومبل نعطي 30 اوكي. بيان دونك لاحظوا معايا بغيت دابا انا نقرا من عند ليتيليزاتور واحد شين دو كاركتير. بيان دونك تو سامبلومون نستعمل اول حاجه لا فونكسيون سين bien sûr supérieur supérieur l'opération supérieur supérieur et bien sûr après tout simplement bien sûr كنكتب bien sûr chaîne ديالي يعني الفاريابل chaîne اوكي بوان فيرغيل. مي ابري نعطي واحد الميساج باغ اكزومبل نقول لي سيزير او السي اوت دونك دوني اولا دوني ان chaîne دو كاركتر اوكي. بيان دونك لاحظوا معايا ليكزيكسيون اف 11 ليكزيكسيون بيان سور اف 11 ولا كنوريكم على الزر اللي كيكون هنا متفقين البوطون. بيان دونك دوني اون شين دو كاركتير باغ اكزومبل غنقول ليه لاحظوا معايا فاش غنقول ليه مثلا كور صاي كور فقط بيان سور اون افيشي دونك نستعمل لا فونكسيون بوتس باش نافيشي بوتس اوكي افيشي الشين باش تشوفوا بيان سور شنو غادي يوقع. غيوقع واحد الحاجه مهمه باش نعطيكم بيان سور لا ديفيرونس ما بين سين وما بين سكان اف وما بين جيتس اوكي. بيان دونك لاحظوا معايا نعاود ندير ليكزيكسيون. قلت لكم بيان سور درت قبيله غير كور ولا باغ اكزومبل ندير غير بونجور فقط بيان سور غي افيشا بونجور. نعاود ليكزيكسيون هاد المره غنعطي بيان سور واحد شين دو كاركتير وغيكون عندي ليسباس يعني بونجور تو المون بونجور تو لو مون. شوف معايا شنو غادي يوقع موند غتافيشا ليا غير بونجور تو سامبلومون فاش كتستعمل لا فونكسيون سين تو سامبلومون فاش كتعطيها واحد شين دو كاركتير ان فوا كتعطي ليسباس توت لي مو اللي كيكونوا ابري ليسباس ما كتاخذهمش يعني كتاخذ غير المو اللي كيكون افو ليسباس متفقين. يعني ان فوا كتعطي ليسباس تو سا ما كتاخذوش لا شين او لا باردون يعني كتاخذوش سي ان ما كتقدرش تقراه متفقين. لا ميم مانيير بالنسبه لسكان اف اوكي. دونك نديرو سكان اف كذلك نتيستيو يعني سكان اف بحال السي ان دونك سكان اف اوكي. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك باغ اكزومبل استيران بيان سور كنديرو بيان سور لي فورما يعني بورسونتاج اس و بيان سور فيرغيل. بالنسبه بيان سور غنعطيكم واحد الحاجه مهمه هنا بيان سور غنكتبوا الفاريابل شين دونك باردون دونك شويه عليا شين اوكي.
دونك هنا بالنسبه لا درت 1% يعني لادغيس ولا ما درتهاش في لي شين دو كاركتر ما كاينش مشكل، متفقين؟ ما كاينش مشكل بالنسبه ل 1%. اوكي بيان. دونك نجربوا نكومبيلي واش غيقبل البروغرام باردون. اوكي دونك البروغرام غيقبلها ما كاينش مشكل، متفقين؟ كذلك اللي درت 1% بيان سور ماشي مشكل. اوكي دونك ليكزيكسيون باش نشوفوا بيان سور كذلك الفرق. اوكي بيان. يعني اي فوا غنعطي باغ اكزومبل بونجور و اي فوا غندير واحد ليسباس ونبدا نكتب شي حاجه اخرى ما غاديش تاخذ داكشي اللي من بعد. تو لو موند. اوكي دونك لاحظوا معايا كذلك بونجور. بيان دونك باش نحل هذا البروبليم هذا ديال سكان اف و سين، دونك تو سامبلومون كاينه واحد الفونكسيون اللي هي جيت. دونك جيت تو سامبلومون بحال اللي قلتي هي الاخت ديال بوتس. اوكي غير بوتس كتافيشي و جيت كتقرا، متفقين؟ جيت متفقين؟ بيان دونك جيت تو سامبلومون ديريكتومون يعني ليتيزاسيون تاعي فاسيل و ميم طون دير واحد الروتور على لين. اوكي بوين فيرغ يعني بحال بوس في السانتاكس. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان دابا غادي تقبل مني بيان سور جيت غتاخذ كلشي واخا ندير ليسباس. اوكي دونك بونجور تو لو موند. اوكي دونك لاحظتوا معايا قبلات من عندي كلشي بونجور تو الموند. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور لا ديفيرونس ما بين هاد لي فونكسيون. بيان دونك دابا نمروا لسكان اف اس سكان اف و اس برانت اف، هادو مهمين. اس برانت اف و اس سكان اف مهمين. اوكي بيان دونك شنو الفرق ما بين اس برانت اف و اس سكان اف؟ تو سامبلومون اس برانت اف كتكتب لي فلاشين. اوكي يعني كناخذ من لي فاريابل وكنكتب في الشين. اس سكان اف كتقرا من الشين يعني كتاخذ من الشين وكتحط في دي فاريابل. اوكي بيان باش نفهموا مزيان نمسح هادشي ونديكلاري باغ اكزومبل واحد شين وحده اخرى باغ اكزومبل شار شين 2. اوكي عطاتي باغ اكزومبل تاي ماكس 30. اوكي هنا باغ اكزومبل نخليو هادي انيسياليزا البونجور تو الموند، متفقين؟ بيان دونك انا شنو بغيت ندير؟ تو سامبلومون بغيت اولا باغ اكزومبل وي هادي شين دو كاركتر، متفقين؟ دونك انا بغيت ناخذ من هاد الفاريابل اللي هو شين دو كاركتر هو شين واحد ونحط في الفاريابل شين اثنان. تو سامبلومون يمكن لي نستعمل بيان سور لا فونكسيون كوا اس برانت اف. اس برانت اف يعني كتشد ليا من فاريابل فورماتي وكتحط ليا في شين. تو سامبلومون متفقين؟ دونك نستعملوا هادشي باش بيان سور نفهموا اس برانت اف. اوكي بيان دونك بيان سور بوين فيرغول اول حاجه بيان سور غنكتب لي شين لو نو ديال الشين اللي بغيت نحط فيها يعني الشين 2. دونك نكتبها اول حاجه بيان سور من بعد فيرغول ابري نكتب بيان سور لي فورما او لي تيست ولا اللي بغيت، متفقين؟ انا باغ اكزومبل بغيت نكتب بيان سور هادشي اللي كاين في الشين في بيان سور في كوا في الشين 2 يعني هاد التيست التكست هذا اللي كاين في بونجور تو المود تكتب في الشين 2 تو سامبلومون، متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا مزيان شنو كندير؟ غندير بورسونتاج اس باسكو غناخذ من واحد الشين بيان سور فيرغول وغندير بيان سور لو نون ديال هادشي اللي غناخذ منه، متفقين؟ يعني طاق كوم سا يعني تو سامبلومون غناخذ من واحد الفاريابل اللي هو الشين ا. بيان ومن بعد غنافيشي بيان سور الشين 2. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. يلا لاحظتوا معايا تافيشات ليا بونجور تو الموند. تو سامبلومون داكشي اللي كان في شين واحد ولا في شين اثنان. اوكي شين 2. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان باغ اكزومبل انا غندير باغ اكزومبل واحد الاونتي انت باغ اكزومبل اكس reçoit باغ اكزومبل واحد 14 باغ اكزومبل 14 باغ اكزومبل بوين فيرغول. تو سامبلومون هنا ندير بيان سور اكس شنو غادي يوقع؟ تو سامبلومون غتولي بيان سور اكس غتولي في شين 2. تو سامبلومون غتافيشا ليا 14 في شين 2. ندير ليكزيكسيون ونشوف. اوكي بيان لاحظتوا معايا 14 باغ اكزومبل هنا ما بغيتش نستعمل انا لي فاريابل وي وديريكتومون نكتب واحد تيست باغ اكزومبل بونسوار دونك غتافيسا ليا بونسوار. تو سامبلومون هاد التيست اللي غنكتبو اونطخ هاد لو كييمي غادي يولي في الشين 2 تو سامبلومون، متفقين؟ يعني كنكتب في الشين 2 تو سامبلومون يعني هادشي اللي كيكون في الاول كنكتب فيه، متفقين؟ يعني الشين هاد اللي كتكون في الاول كان لو نون ديالها كنكتب فيها، متفقين؟ دونك لاحظوا معايا غتافيشا ليا بونسوار. اوكي بيان بونسوار، متفقين؟ تري بيان. دونك دابا فهمنا اس برانت اف. دونك دابا نمروا
الاس سكان اف. دونك اس سكان اف تو سامبلومون كتشد ليا من شين وكتكتب ليا في فاريابل فورماتين. متفقين؟ بيان. باغ اكزومبل باش نفهمو مزيان، دونك اس سكان اف. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور ليتيليزاسيون تاهي فاسيل. دونك بيان سور هنا كنكتب له النو ديال الشين اللي بغيت ناخد منها. باغ اكزومبل انا بغيت ناخد باش نفهمو مزيان، باغ اكزومبل هنا نبدل، باغ اكزومبل ندير واحد الدات، باغ اكزومبل ندير 14 فلاش وندير باغ اكزومبل موا هو 12 باغ اكزومبل 2019 باغ اكزومبل. اوكي بيان. دونك انا تو سامبلومون هاد الجور او الموا او لاني بغيت نديرهم في واحد دي فاريابل. دونك تو سامبلومون غنديكلاريهم هنا باغ اكزومبل جي فيرغيل ام فيرغيل ا، يعني جور او الموا والاني. و تو سامبلومون غنستعمل بيان سور هاد اسكان اف باش ناخد هاد لي فالور اللي كاينين هنا في هاد لا دات ونحطهم بيان سور في هاد لي فاريابل. تو سامبلومون اول حاجه غنكتب لو نون ديال هاد الشيء اللي غناخد منها. اوكي ابري نكتب فيرغيل اونتر لي غيومي كنكتب بيان سور لي فورما. ونلاحظوا معايا هنا نفس هادشي اللي مكتوب هنا، يعني عندي لاحظ معايا بورسونتاج دي ومن بعد فلاش وغندير بورسونتاج دي ومن بعد فلاش وبورسونتاج دي. متفقين؟ بيان. فيرغيل دونك دابا غنكتب لي فاريابل بيان سور باللورد امبورط بيان سور الترتيب. هنا بيان سور كاين جور، دونك غندير هنا بوتيت جي فيرغيل وهنا بيان سور بوتيت ام، هنا فيرغيل وبوتيت ا. بيان. دونك هنا غادي نتعمد انني نخطا باش بيان سور تردوا البال بالنسبه فاش كتبغي تستعمل اسكان اف. راه فاش كتبغي تستعمل اسكان اف بحال كتستعمل سكان اف. متفقين؟ دونك لاحظوا معايا فاش غنكومبيلي غيكون ايرور. فين كاين ايرور غنتعرفوا عليه دابا. دونك قبل مني ما عرفتش علاش نورمالمون ما خصوش يقبل. اوكي دونك علاش ما خصوش يقبل؟ هنا خصني ندير بيان سور لي زادريس. غادي يقبل ماشي مشكل، ولكن بالنسبه لي فالور لي ما غنلقاو حتى شي حاجه في الجي و ام و ا. دونك خصني ندير لي زادريس. متفقين؟ يعني كيف ما بيان سور كنا كنستعملوا سكان اف كنا كنديروا لي زادريس يعني 1%، دونك اس سكان اف حتى خصنا نديروا بيان سور لي زادريس. اوكي بيان. وبيان سور من بعد نافيشي بيان سور جور والموا والاني. دونك سي اوت. دونك باغ اكزومبل غنقول لك هنا بيان سور جي ايكال ونكتب هنا جي و باغ اكزومبل ندير اندلاين بوان فيرغيل ونافيشي كذلك ام او كوا او ا. اوكي ici bien sûr m ici m ici a ici a. متفقين؟ بيان. دونك ليكزيكسيون باش تشوفوا بيان سور شنو غيوقع. اوكي لاحظتوا معايا جي 14 و ام 12 و ا هي 2019. بيان. دونك باغ اكزومبل انا هاد الشين هادي بغيتها تولي ليا في الشين دو. تو سامبلومون كذلك نقدر نديرها. وي دونك تو سامبلومون شنو غندير بورسونتاج اس ايسي يعني اونتر لي غيومي بورسونتاج اس و تو سامبلومون غنكتب بيان سور هنا الفاريابل ديال الشين. اوكي يعني لو نون ديال الشين. تو سامبلومون هنا ندير ديريكتومون شين دو. تو سامبلومون يعني هاد الشيء اش غيوقع غادي بيان سور هادشي اللي كاين بيان سور في هاد الشين واحد غيولي في الشين دو. اوكي يعني غنكتب تو سامبلومون اوكي اولا غنقرا من الشين دو وغنحط في الشين غنقرا باردون من الشين واحد ونحط في الشين دو. متفقين؟ بيان. دونك تو سامبلومون هادشي نحيدو وبيان سور نستعمل بوتس باش نافيشي باغ اكزومبل هنا كتبت في الشين دو. اوكي يعني الشين دو ندير لها كوبي كولي ونحطها ديريكتومون اما ما نكتبها. بيان. دونك ليكزيكسيون بوان فيرغول ما نساوهاش اي ليكزيكسيون بيان سور باش تفهموا هاد لا فونكسيون كذلك. بيان. لاحظتوا معايا دونك شنو افيشات ليا داكشي اللي كان بيان سور في لاشين ا وبيان سور هنا افيشيت شين دو يعني تو سامبلومون قريت داكشي اللي كان في الشين ا وحطيته في الشين دو. تو سامبلومون. متفقين؟ بيان. دونك هادشي بيان سور اللي كاين يعني ماشي شي حاجه صعيبه. باغ اكزومبل هنا بيان سور فلاوت باغ اكزومبل هنا ندير واحد نومبر ريال بوين 558 باغ اكزومبل. هنا تو سامبلومون نخزنو باغ اكزومبل واحد نومبر فلاوت باغ اكزومبل نخزنو باغ اكزومبل في الجي باغ اكزومبل ونافيشي بيان سور كوا نافيشي بيان سور سي اوت كوا جي تو سامبلومون. متفقين؟ بوان فيرغيل. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع. دونك ليكزيكسيون كنحاول عافاكم شدوا معايا هاد لي فونكسيون حيت مهمين. متفقين؟ دونك لاحظوا معايا جي ولا فيه بيان سور 14.558. بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد لي فونكسيون. غنحاول نحبس هاد الفيديو وندير فيديو اخر باش تعرفوا على لي فونكسيون اللي كاينين في البيبليوتيك سترينغ. متفقين؟ حيت بيان سور راه دابا بيان سور راه وصلنا بيان سور غنكونوا
فتنا 15 مينيت على ما كنعتقد. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور هاد لي فونكسيون برانت اف سكان اف بوت جيت اس برانت اف و اس سكان اف. بالنسبه سكان اف بيان سور وقيلا ما درت لكم شي حاجه باغ اكزومبل باش نفهموا. نديرو باغ اكزومبل هادي نحيدوه باغ اكزومبل سياوت نقول لك سيزير ان ريال او بيان سور الا بغيت نسجلو بيان سور بيان سور سكان اف. دونك تو سامبلومون سكان اف اوكي اونتر لي بارونتيز اونتر لي غيومي كنكتب بيان سور لي فورما يعني بورسونتاج اف اي بيان سور فيرغيل وبيان سور الفاريابل اللي غنحط فيه. بيان سور غنحط باغ اكزومبل نديرو باغ اكزومبل هنا اكس نحط في اكس مي بنساوس 1% ما درتيش 1% ما غاديش تاخذ اوكي اي بوين فيرغيل و باغ اكزومبل غنافيشي من بعد سياوت اكس اوكي بوين فيرغيل. دونك ندير ليكزيكسيون بس بيان سور كذلك كنفهموا سكان اف يعني هادشي تعرفنا عليه في اللونغاج سي. وبيان سور هنا كنعطيو رابيل بس بيان سور نفهموا باغ اكزومبل غير باغ اكزومبل 4.55 باغ اكزومبل دونك 4.55 بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور اي بون كوراج.